تعرف ايه عن النوستالجيا؟ مين؟ ايه؟ عن ايه؟ نعم؟ ايه بقى تاني كده؟ تاني كده؟ نوستالجيا نوستالجيا؟ نوستالجيا؟ لا معرفش مين نوستالجيا؟ لا معرفش عنه حاجة الصراحة. نوستالجيا تقريبا يعني الحنين الى الماضي، انا يبقى عندي حنين للايام اللي فاتت وايام زمان. ده مرض يعني؟ اللي هي التشاؤم او ان يبقى في حاجة انا مش حابب. I don't know really. لا معرفش عنها حاجة. هي كلمة معناها ان انت تفيل يعني some sort of يعني حنين كده لحاجة حصلت before قبل كده. تاني اللي هو الواحد بينسى حاجات ويفتكر حاجات، بس كده انا ممكن اقوله باختصار يعني اللي فاكره. ما عنديش اي خلفية عن الموضوع ده. ايه بقى نوستالجيا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. نوستالجيا ده علم اللي هو نفتكر الحاجات القديمة يعني. لا والله ما عنديش اي فكرة عن النوستالجيا دي، اول مرة اسمع الاسم. لا ما اعرفش حاجة زي كده. ده سمعتش عنها او الحقيقة الماضي حاجة زي كده. ما اعرفش حاجة. ما اعرفش اي حاجة. ولا اي حاجة. ولا اي حاجة. هو انا كنت شفت قبل كده مسلسل اسمه نوستالجيا، كان بتاع عمر الشريف كده بعد ما كبر، وبعدين كان يعني في الاخر خالص قال ان هو بقى حن للماضي بتاعه فرجع اسكندريه بعد ما كان مسافر، فهي دي النوستالجيا. الله اعلم بقى هي صح كده ولا غلط. مش عارف لا معرفش، استاثرش عنه ان شاء الله.